كنلبس الدراري كنمشي انا كنلبس حويجاتي، حتى انا la même chose، حويجاتي واجدين. انا كنوجد ديال الاسبوع كامل، 5 ايام. نهار الحد كنحط غنلبس هاد السروال مع هاد القميجه، غادي ندير هاد الكسوة مع هاد le châle، هاد la jupe غنلبسها مع هاد la veste، هاد الجلابه غنلبسها نهار الجمعه. كلشي محطوط، مصبنين مصلوحين، وكنعلقهم. نحط les manteaux ديالي نوجدهم، نحط les bas ديالي نوجدهم. كنكون الصباح كنفيق عارفه راسي فين غاديه، ماشي كنفيق كي قلت لكم تالفه حتى الدقيقة 90، كنولي لابسه القميجه مكمشه، اي يمكن ما كتبانش. لا اختي، كتبان القميجه مكمشه. ولا نمشي بالتلفه، داكشي اللي لبستو البارحة وتلبستو اليوم. علاش غتلبسي داكشي اللي البارح لبستي عاود تعاودي تلبسيه اليوم؟ واخا يكون عندك غير شوية الحوايج، يكون عندك خمسة د الحوايج كتلبسيهم كل اسبوع، l'essentiel يكونوا نقيين. راه شي مرات حوايجنا oui تيكونوا نقيين، ولكن صافي ولات فيهم ريحتنا، فيهم ريحه العرق، ولات فيهم. ما انا بعدا ما كنستحملش، ما نكذبش عليكم. كنطلع على le sac ديالي تا هو نهار الحد اشنو فيه، نقلب la trousse ديالي اللي كندي معايا. انا كندي une petite trousse ما فيهاش صراحة grand chose: l'écran ديالي، la crème hydratante لوجهي، ال baume à lèvres لفمي، فيها واحد القريعه هكذا ديال مسك الطهاره، فيها مبرد ومقيس ديال الضفار الا تشنتف ليا شي ضفار ولا طار ليا ولا شي حاجه، وعندي سبحه، عندي بسيطيم فيه شوية ديال كيكونوا فيها هكا الفلوس و les cartes دياولي، pochette ديال les lunettes ديال الشمس، وعندي واحد ال pochette مخيطه ديال المسلم دايرة فيها عباية وتقشراتي ديال الصلاه. ما كنبغيش نصلي بهذيك العباية اللي كتكون في الجامع ديال الخدمه، كلشي دايز عليها. هادشي كنبقى نقلبو ونشوف نكونطرولي ساكي، وما كنبقاش نبدل السيكان بزاف. ما نكذبش عليكم، ما عنديش بزاف ديال السيكان، حيت ما كنشريش انا داكشي ديال الكاملوت 50 درهم 60 درهم. نشري sac زوين اللي يبقى معايا، يضرب معايا مده طويله، يكون شكله شيك، حيت هداك كيبان sac بحال ديال الميكا، ما كيبانوش زوينين. وملي كنقول لكم sac زوين راه ما كنقصدش sac بواحد 1000 ولا 5000 ولا بمليون non. نشري sac ب300 درهم، 350 درهم، الا غليت فيه 500 درهم. كاينين سيكان زوينين وكتشريه كيبقى معاك الى الابد الا كنتي كتهلاي في حويجاتك. sac ديال 300 وديال 500 درهم يبقى معاك الى الابد. وكتشري sac في شحال، في بلاصة ما نشري انا اليوم واحد ب 600 ب 60 درهم ونجلس واحد 2 سيمانات ولا ثلاثه، عجبني واحد اخر خديت لك، بحال دابا غناخذ الباج ب 60 درهم اخر، غنجمعهم حتى نوصل لهذيك la somme اللي بغيت وغنشري واحد زوين كحل. مرة اخرى غناخذ واحد camel وانا غاديه. مهم، خرجنا على الموضوع ديالنا. كنلبس حويجاتي، كنقاد المسائل ديالي، كنمشي نجمع دوك les boîtes اللي خليتهم يبردوا، نسدهم نحطهم. بحال اليوم قلت لكم درت ليهم الروز ودرت les émincés، جمعتهم في le sac. كان درت قريعه ديال الماء، درت قريعه ديال العصير طحنتو la veille، فيه الليمون وفيه الليمون وخيزو، ودرت ليهم طريف ديال الكيكه مع واحد شوية ديال واحد ثلاثة الحبيبات هكا ديال اللوز وشوية ديال الكركاع. هذا ال goûter: الليمون وخيزو الكيكه وداك الكريكيعات والغديوه ديالهم وقريعه الماء والسلام عليكم. كديت بحالي بحالهم، هذاك الشيء اللي داو هما ديتو حتى انا. هادشي اللي كاين، هذا هو ال lunch box. جمعت les sacs حطيتهم. كان عندك شي حاجة خصك طيبيها في العشيه، كتجبديها هذيك الساعة من ال congélateur، تحطيها في شي طبيصيل وحطيها في الثلاجة في ال positif، تجي تلقايها دابت. انا اليوم في العشية ما جبت حتى شي حاجة من ال congélateur، حيت درت ليهم كغاتان بالبطاطا والبيض والبيشاميل. جيت سلقت المسائل ديالي و lancيت عاوتاني ال lunch box. انا اليوم دابا في هاد العشية lancيت le lunch box ديالي، درت potato راني سلقتها ودرت ليها les épices ديالها وعقدتها في الميكا وحطيتها في الثلاجة حتى الصباح ونطيبها في ال air fryer. وجبت دابا الكفيتات، غندير لهم غدا ان شاء الله برجر. كفته عندي مشرمله، فيها القزبور، فيها les épices، ما كنديرش البصله باش ما كتاكسد اصلا وما كيبقاش le goût ديالها زوين. كنخلط مزيان ديك الكفيته وكنقادها بالموديل اللي بغيت، يعني راني مقاده على شكل برجر وحطاها في ال congélateur. جبتها دابا هبطتها حطيتها لتحت، هزيت واحد البصيله كبيرة شحرتها، درتها caramélisée، درتها في البواطه وحطيتها، غدا غادي نزيدها. عندي الخس مغسول، ملي تقديتو جبتو غسلتو ونشفتو ودايراه في la boîte، كيدي ليا واحد ال5 ايام، ما كيخسر ما كتوقع لي حتى شي حاجة حتى الاسبوع. mais انا en général كناكلو هكذا، كناكلوه. يعني غدا ان شاء الله باذن الله عندي الخص مغسول، عندي الكفيته طايبه، الكفيته غنطيبها في ال air fryer، عندي البصله طايبه، عندي les sauces دغيا vite fait غادي نديرهم. صافي هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي، وال potatoes حتى هي غادي نطيبها في ال air fryer. فمني كتنظمي راسك كتمشي مزيان. نرجعوا للصباح، صافي ساليت لبست حويجاتي، راه كتلقاي ديك الساعة يلاه شي 7 وقسم، 7 وقسمين. كنخلي ولادي انا ديك الساعة يشعلوا التلفازه، كيشعلوا التلفازه كيتفرجوا فيها الصباح، كيجلسوا لبسوا حويجاتهم، فاطرين، لابسين حوايجهم، ماشطين، مريقلين، صبيبطات هما الاخرين غنلبسوهم في الباب. كنشعل لهم التلفازه، كنخليهم كيتفرجوا في التلفازه. كنمشي انا، رشقات ليا نغسل هذاك الشيء اللي خليت في الكوزينة هو هذاك، ما رشقات لياش كنمشي نصلي الصبح لانه كيكون اذن الصبح. كنجلس نقرا واحد الصفحة ديال القران مع الصباح، عندي الوقت، لابسه مقاده، mais vraiment هادشي اللي كنقول لكم هو اللي كاين. كنقرا صفحة وكنجمع داكشي ونمشي نشوف، نجمع، نقاد فراشي، نصايبو. شي مرات كن lancer شي machine مع الصباح حتى كنجي في العشية عاد كنشرها. كنحاول نحل الشراجم الصباح قبل ما نخرج، كنخليهم يتهواو واحد 10 ديال الدقائق ولا ربع ساعة بين ما نخرجوا ونسدوهم باش ما نلقاش الدنيا مغبره. كنجيب واحد الدويره في الدار، كنجلس مع الدراري، نجلسوا نتفرجوا نهضروا. 7:30، 7:45 maximum حنا خرجنا من الدار، خارجين ضاحكين ناشطين. كتمشي الطريق خاويه، كنوصل حدا المدرسة كنلقى الناس غير قلال، نحط وليداتي، ننزل معاهم حتى الباب ديال المدرسه. كتمشي معطلة، كتلقاي الزحام، كتوصلي للباب ديال المدرسة تالفه، ما كتلقاي حتى فين توقفي، انت واقفة فين والمدرسة فين. كتحطيهم وتبقاي حاضياهم، عندك ال chantier، عندك يقيسهم شي حد، عندك يضربهم شي حد. عاد كتمشي انت للخدمة تالفه، اما كتوصلي في الوقت pile poil، اما كتوصلي معطله. شتي الا تعطلتي غير ب2 دقائق ولا 3 دقائق كتلصق لك على بلاكتك، كتعطلي. كنحط وليداتي وكنمشي في امان الله وحفظه. كنوصل الخدمة بكري، كنوصل الخدمة بكري، كنفطر على خاطري، كنشلل فمي، نحك سنيناتي من القهوة ومن داكشي، وكنمشي نجلس في خدمتي مرتاحة بخير. كندوز ديك الخدمة ديالي وانا حاطه ال bloc-notes حدايا وكندير les grandes lignes، اشنو تابعني، je me programme، غندير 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 غندير. خاصني شي سخره كنديرها في بالي غنطرقها اولا غنكلف بها راجلي، غنصيفط ليه message غنقول ليه حبي ملي تكون جاي في العشية جيب معاك هادي ولا هادي. ماشي تنمشي للدار وندخل عاد نعاود نخرج، ولا عاد نقول ليه سير تقدا ويكعى عليك ويقول لك انا عييت، حتى هو الله يحسن العوان، انت ما عارفاش ظروفه في الخدمة كي دايرين. صافي كتحاولي تسهلي الحياه. في العشية تاني نفس الشيء، كنرجع من المدرسة وكنرجع، pardon، من الخدمه، كنمشي للدار directement. بعدا الباب نحيدو صبيبطاتنا، علموا وليداتكم les bonnes habitudes، نحيدو صبيبطاتنا، نحيدو التقشرات. حطينا الصبيبطات، لبسنا les sabots، دوك التقاشر directement للشبكه الصابون، ولا كنحطهم كندوزو معايا الا ما بغيتش نخليهم. كنمشي مع وليداتي، ندخل معاهم يحطوا les cartables ديالهم، نعلقوا الجاكيطات، نوقف معاهم تيلبسوا les pyjamas ديالهم. مشيت انا لبيتي نحيد حوايجي اللي نقية وغتعلق، كنعلق هذيك الساعه، نعلق ال manteau، نعلق le châle ديالي، نحط ساكي. اللي موسخه غنحيدها نلوحها في الشبكه. كنمشي مع ولادي هما الاولين الصغار، يغسلوا يديهم، يغسلوا وجيههم، نغسل ليهم رجيلاتهم vite fait. بنتي كتغسل راسها، mais le petit كنغسل ليه انا. ينشفوا، نحطهم يجلسوا يرتاحوا واحد شوية بين ما نوجد لهم ال goûter. ديك الساعة انت غتشوفي واش كديري goûter ولا goûter وعشاء، كل وحده وشنو كدير. mais انا en général كيخصني شي حاجة نعطيها لهم، واخا نعطيهم غير بنانه ولا تفاحة ياكلوها، ولا المهم شي حاجة يتلاهاو بها. mais انا ولادي كيبغيو ال goûter حيت كيتغداو في المدرسة بكري، la pause déjeuner 12:30، في العشية راه صافي كيجيهم الجوع. ال goûter عزيزتي المستمعة خاصو يكون عندك واجد، يا توجديه انت يا تشوفي اللي توجدوا لك، خصو يكون عندك واجد. ماشي حتى كنجيو وندخلو عاد كنبداو نقلبوا على ال goûter. نوض سير جيب الخبز، جيب جوج كوميرات، اجي جيب ال petit pain. اولا حتى نتيا تبقاي كل نهار كتشري petit pain وكتشري داكشي. انت راه ما خداماش على داكشي، لا انت ولا راجلك اللي مكلف بالمصروف راه ما خدامش على داكشي. خدامين كنتقداو التموين ديالنا وكنتقداو الخضرة ديالنا واللحم ديالنا وكنطيبوا الماكلة ديالنا في الدار. ما قدرتش كنشوف اللي صايب ليا. شريت واحد المرة من الزنقة ما كاين باس، ولكن ماشي يوميا. خاصك يكون عندك congélateur. انتي سيده ما مسالياش، خاص يكون عندك congélateur كيما بغى يكون هذاك congélateur à tiroirs ولا داك الصندوق، المهم شي حاجة اللي كتحتفظي بها بالمقديه ديالك. خاص يكون عندك مسيمنات، خاصك يكونوا عندك القرص في الثلاجة دائما، خاص يكون عندك تكون عندك كيكه، كديري كيكه، مثلا درتي كيكة غديري ديال 2 jours اللي غيديو ال goûter المدرسة واللي غياكلوا في ال goûter ديال الدار. خص يكون عندك des petits pains في الثلاجه، يا طايبين يا ما طايبينش. خصك تلقاي شي طريقه، شفتي شي وحده اللي تصايب ليك مزيان غتجيبي وغتحطي داكشي عندك، ما شفتيش راه هذاك النهار اللي كتدخلي كتكوني كتوجدي فيه العجانه غتعجن لك. خص يكون عندك pétrin، اولا اللي عبروا كاع وشراو ال Thermomix وهناو راسهم، خاص يكون عندك pétrin، غادي تعجني القرص مثلا ولا غتعجني شي بغيوش، ولا راه ماشي شي حاجة اللي صعيبه، غديري les ingrédients، انت كديري وهي كتعجن، تغطي عليها تخليها تخمر. مشيتي تحطي العشاء، تعشيتي مع وليداتك، غترجعي تكركبيه وتحطيه. نص كيلو ديال الطحين غادي يدير لك واحد كيعطي تقريبا واحد 16 كريصه، ما هي صغيرة ما هي كبيره. 16 كريصه راه غادي تاكلوا منها جوج مرات الا كنتو deux personnes مثلا و deux enfants ولا trois enfants، كافياكم تاكلوا منها جوج المرات. ملي كنقول جوج مرات، جوج مرات goûter وجوج مرات عشاء، حيت راه ما غيشبعوش بها، راه غياكلوا خبيز mais غيديو معاهم واحد الكريصه. المهم غتخرجي راسك، ما تبقايش تالفه حتى كتجي عاد كتفكري شنو ديري le goûter. بحال انا اليوم دخلت درت حرشه، عندي المسائل ديالي كاملين، لبست وليداتي، بدلت حويجاتي، دخلت الكوزينه، رديت الماء ديال اتاي، خلطت الحرشه vite fait، خليتها كترتاح بين ما حطيت الكويسات، غسلت البراد اللي خليت الصباح، غسلت الترموس اللي خليت الصباح، جمعت المسائل ديالي، جبدت البطاطا اللي كنت بغيت نسلقها، جبدت البيض اللي بغيت ندير، خبزت الحرشه، حطيتها طابت، حطيت لهم ال goûter. حنا كنديروا ال goûter، البطاطا كطيب، درت بطاطا اللي غندير potatoes بوحدها في الكاسرونه حيت غادي تجيب غير الغليه ونطفي عليها، والاخرى درتها في الكوكوط اللي غندير في الكراتان، وكاسرونه اخرى فيها البيض كيتسلق، وحنا جالسين كناكلو، جالسين كنديرو في ال goûter. سالينا ال goûter، داكشي الاخر كله ساليت عليه، طفيت البوطه، خليته كيبرد، مشيت للحمام، دخلت نتوضا في الحمام، توضيت، عندي واحد البشيت بشيت في la salle de bain اعزكم الله، رشيت على المراية بعدا، هي الاولى كنبدا بها بالماء ديال الزاج، كنمسح المراية باش ما نبقاش نتكا على لافابو نوسخ حوايجي. رشيت على لافابو، رشيت على la chasse، دوزت واحد المسحه، ما هي تنظيف عميق ما والو، كي تيقولوا les Algériens غير واش يشوف حمد. دوزت على الروبيني، دوزت على لافابو لتحت ديال لافابو، دوزت على la chasse، ودوزت vite fait واحد الشفاف وخرجت، خليت la salle de bain نقية، بدلت معايا الفوطه ومشيت نصلي. مشيت صليت مع راساتي المغرب، رجعت للكوزينه، جمعت دوك الميعنات ال goûter، حطيتهم في lave-vaisselle وبديت كن lancer في العشاء ديالي. لونسيت العشاء، درت البطاطا مقطعه في le moule، درت عليها البيض، درت la béchamel، فرماج محكوك في ال congélateur درتو فوق منها، خشيتها في الفران طيب. ال potato ديالي تسلقات شويه، درتها في ميكا، خليتها تسقطرات وبردات مزيان، درتها في ميكا، درت عليها les épices، عقدتها في الميكا، خشيتها في الثلاجة ما نطيبها حتى الصباح. جبدت معايا الكفيته من ال congélateur اللي غادي نطيب لهم الصباح، درتها في طبيصل، خشيتها في الثلاجة في ال positif. هزيت واحد البصيله شحرتها حدايا، حطيتها، غنبغيها الغد ليه les burgers. صافي، كتعرفي راسك كتمشي بحال الروبو، خصني ندير، خصني ندير، خصني ندير، خصني ندير، خصني، كتمشي بحال هكذا. ساليت المسائل دياولي، قاديت كلشي، هزيت واحد الزويف درت فيه شوية الخل، دوزت دغيا على الثلاجة نقيه، كنهز غير هكا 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 كنمسح، وهزيت هذاك. هنا راه صافي ساليت كلشي، ساليت الماعن، ساليت الطياب، ساليت كلشي. هزيت داك Aspirex، رشيتو شوية على البوطه، مسحت الماكينة ديال الصابون، مسحت lave-vaisselle، مسحت الثلاجه، رجعت لهاديك البوطه نقية ما فيها والو، فيها غير البراد فاش كان تيتشحر فاض ليا واحد شويه، الا خليتو عاود شعلت البوطه غيلصق، غنولي فاش غنمسحها في دقيقة غيخصني نمسحها في 10 ديال الدقائق، نجلس نحك ونجيب الجيكس. صافي، vite fait مسحتها دغيا، مسحت le plan de travail، ساليت. ساليت، بقى ليا العشاء، خصهم يتعشاو. جبت حطيت المعينات اللي غادي يتعشاو فيهم، طبيصلات، les fourchettes. حطيت هذاك الكغاتان يبرد، راجلي مشى يصلي العشاء، خرج، بقيت انا مع الدراري. الدراري كيصايبوا les devoirs، عينيا عليهم، صايب انت، دير انت، قاد انت. واخا ما يكونش عندهم les devoirs، انا كنقول لهم يجبدوا les cartables، نشوف الكتوبه شنو فيهم، les notes اللي محطوطين ليهم، اللي كاتب مخربش، اللي ما كاتبش. الدراري كيولفوا دائما هذيك المراجعه. ملي كيولف الدري بانه المراجعة ما كايناش، اولا ملي كيبدا يحس بجنابه وكيبدا يعرف يكذب، كتقولي ليه ملي كيشوفك انت، كتقولي ليه واش عندك les devoirs؟ كيقول لك oui، كتقولي ليه جبد، كيقول لك non، كتقولي ليه صافي بلاش. كيولي الا ما فيه ما يدير les devoirs كيقول لك لا ما عنديش. Par contre فاش كتولفي ليه، كتقول ليه جبد، كي عندك كي ما عندكش، صافي كيولف. علموا لوليداتكم عافاكم les bonnes habitudes باش تحطوهم على la bonne voie، تهناو عليهم. حنا راه خدامين غير عليهم. ما كنمشيو للخدمة وكنقرروا اننا نتحملوا هذه المسؤولية ديال نتكلفوا بالوليدات و en même temps نكونوا خدامين، غير باش نوفروا لوليداتنا ولينا حياة احسن. ما يمكنش غادي تخدمي على حساب ولادك، لا ما يمكنش. ما يمكنش غادي تجي من الخدمة وتقولي لهم انا عيانه ولا ما مسالياش. شوفوا، اللي ما كتعرفش الله يحسن العوان، اللي فعلا ما كتعرفش الله يحسن، ولكن اللي كدير هادشي عكس راه خصها تعاود حساباتها. كنخدموا وكنضربوا تماره على قبل وليداتنا باش يكونوا مرتاحين، باش حنا نكونوا مرتاحين. فبالتالي هادوك هما الهدف الاسمى، خصنا نمشيو على الراحة ديالهم. هما امانه عندك، ولادك امانه عندك، انت اللي اختاريتي تولديهم، ديري اللي عليك والتيسير من عند الله. الوليدات راه غير تيسير من الله. راه كاينه مسكينه اللي كدير المجهود وما كيصدقوش، ولكن دارت اللي عليها، وكان اللي كيكون وليداتها زوينين ولكن هي ام فاشلة معكازه. العكز راه كيخرج على بنادم، راه ماشي غير جا وقالوا لك دعي وقولي اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل. كاينين شي عيالات العكز قاتلهم، كيتكرفسوا على راسهم، كيتكرفسوا على ديورهم، كيتكرفسوا على رجالاتهم، كيتكرفسوا. كاينه اللي قاتلها العكز في الخدمه، كيجيها واحد الجهد سبحان الله، تعطيها غير الضحك والتقهقيه، la pause ما كترتاحش فيها، وتبقى جالسة مجمعة فيها هي وصاحبتها، غادي تعاود على راجلها، غادي تعاود على عكوزتها، غادي تعاود على لوستها، اللي تعاود على مرت خوها، ما كيتقاداوش. تجي لدارها يهضر معها شي واحد في ولادها، كتبدا عليه واسير واسير تجلس واسير تلعب وما مني وانا ما مساليش وانا بغيت نرتاح. خلاص دابا ولا كلشي ديال الوليدات والتليفونات، صافي سير هز التليفون ديالك، سير هز الطابليت ديالك، سير. اعطيو الوقت لوليداتكم، جلسوا راجعوا معاهم. ما غاديش تراجعي معاهم واحد الساعتين ولا 3 السوايع، راه نص ساعة كافيه. غير كيجبدوا دوك الكتيبات طلي معاهم، تشوفي وليداتك واش عندهم des lacunes، واش عندهم مشاكل، تستغليها فرصة تهضري مع ولادك كيدوزوا النهار، واش عندهم شي مشكل مع شي واحد كيقرا معاهم، مع la maîtresse، شي واحد كيتبسل عليهم، تتعرفي شنو كاين. واحد 30 minutes نتيا ولا الاب ديالهم ولا بجوج بكم وصافي، وغادي يجمعوا دوك الكتيبات ويمشيو يرتاحوا، يتسناو ينوضوا يتعشاو ولا يتسناو العشيوه وصافي. Alors انا شفت معاهم vite fait الكتيبات اللي عندهم، مسائلهم، ناضوا جمعوا كتبهم، ناضوا يتفرجوا، حطينا العشيوه كلينا، تجمعوا تاني دوك الطبيصلات حطيتهم في lave-vaisselle مع المعلقات. Le moule رقدتو، بقى فيه داك الفرماج شوية لاصق في الجناب، خويت فيه الماء خليتو. كيجلسوا الوليدات يتفرجوا شوية وكينوضوا ينعسوا. ولادك خصهم يتعلموا ينعسوا بكري. اولا هما كاطفال ولا دراري صغار خصهم ينعسوا بكري، ما كاين لاش يسهروا. هذيك اللي كتبقى فايقه حتى 12، ولادها كيدوروا حداها حتى هما فايقين حتى 12 ولا 11. ولادك خصهم ينعسوا بكري. كينعسوا بكري كتلقاي حتى انت الفرصة فاش ديري شحال من حاجه. صافي ملي كيكون عندك داكشي منظم، والله الا كيبقى لك الوقت فاش ديري شحال من حاجه. انا دابا راه غسلت الماعن، وليداتي باقي ما نعسوش، غادي نخرجوا نتمشاو واحد 20 ولا 25 دقيقه، نخرجهم انا وباهم سبرديلاتهم في رجليهم، نمشيو. وانا كندير مثلا الا كنت عواله ندير 30 minutes de marche، كنحقق في تليفوني minuteur 15 دقيقه، فين ما صونا عليا كنحبس وكنعاود نرجع. شي مرات راجلي ما كيخرجش، كنخرج غير انا وبنتي ولا انا وولدي الكبير، ما كنخرجش le petit حيت انا كنبغي ندير ديك la marche rapide. الوقت ديالك فيه البركة الا عرفتي كيفاش تجيريه. Alors انا كنتسنى واحد شويه، غادي نخرجهم. يجيو هاد الوليدات اللي فايقين مع 6، مشاو للمدرسة وجاو ولعبوا وداروا la marche مثلا، ولا حتى الا ما داروهاش. كنخرج صراحة كل نهار، mais كنحاول ما امكن، واحد النهار هي نهار لا، surtout دابا في الحال بارد. دغيا كينعسوا. انا غيجيو ان شاء الله باذن الله، صافي يعاودوا يحطوا مسائلهم. ما ما كنديرش معاهم المجهود، كل كيمشي لبلاصتو. كيكونوا شحال من خطره كيكونوا كيلعبوا حتى كنلقى ولدي ناعس، ولا كنلقى بنتي نعسات حدا بابا كتفرج في متكيه مع حدا في ال séjour كتفرج هي وياه، كنكون انا باقي كندير شي حاجة ولا غنديهم نحط نجيبو دوره نرجعو ينعسوا، يجمعوا les jouets ديالهم قبل ما ينعسوا، نعسوا وخلاوهم ماشي مشكل، غادي نجمعهم انا نرجع ان شاء الله ندير واحد le masque لوجهي. صافي ملي كينعسوا وليداتك هذيك هي الوقيته ديالك، هما كيمشيو يرتاحوا وانتيا كتشوفي شنو بغيتي ديري. انا مثلا صافي كينعسوا ولادي كنجيب واحد الدورة في الكوزينة، شوف لا بقات شي حاجة vite fait، البوطه كنكون غسلتها، مسحت المسائل، ايديا دائما في الكوزينة، شي حاجة الا توسخات كنحيدها ديك الساعة. شي مرات كتعصري غير العصير تبغي تخويه في القرعة كيتخوى لك كيقيس لك الباب، ما نخليش انا داكشي تيلصق. ديك الساعة غادي نهز torchon وغادي نمسحو. ملي كتبقاي ايديك دائما في هادشي ما كتحتاجيش لداك التنظيف العميق، كتبقى كوزينتك نقية. وواحد مرة في شحال كديري واحد التنظيف عميق يا بوحدك يا كتشوفي شي وحده اللي تعاونك، وما كيكونش عندك داكشي خصو يتكرط vraiment نقي. Alors صافي كنجيب واحد الدورة في الكوزينة، كنخدم lave-vaisselle وكنحط le plateau ديال الفطور، كنحط البلاطو كنحط فيه les tasses، كنحط البراد ديال اتاي، كندير فيه السكر، كندير فيه اتاي. دابا هاد الوقيته كندير الشيبة، ماشي بحال فاش كندير النعناع كيخصني ندير النعناع عاد السكر كنخاف يتحرق ليا. دابا كندير السكر وندير اتاي وكندير واحد الطريبيش لداك الراس ديال البراد بالكروشي، وكنحط هادي la petite cloche فيها الزيت، هذا الجبن، هذا الفرما، داكشي اللي كيبغيو وليداتي، كنحط كلشي فوق الطبلة وكنلوح عليه واحد السريبيته، واحد السبنيه كبيرة. الصباح mais vraiment كنوض كنحيد غير هذيك اللعيبة ونهز البراد، ما كنبقاش نقلب في الفرماج، في الكاكاو، في المعلقة، في الفرش، كلشي كنحطو. كتنقصي عليك شي حوايج كيبانوا لك بساط mais كياخذوا لك الوقت، هادي بسيطة وهادي بسيطة وهادي بسيطة، كياخذوا لك بزاف ديال الوقت. صافي نجيب دوره في الكوزينة، ساليت فضيت، كنشوف اختي le plan ديال ال planning ديالي ديال ال beauté. انا ما كاين غير الجداول، planning ديال les repas، planning ديال ال ménage، planning ديال les soins. اليوم مثلا عندي un masque، غادي نرجع من sport نعس وليداتي، نجيب دوره في الكوزينة، غندير ليا واحد الماسك لوجهي ونجلس نرتاح، ندير واحد نحط لراجلي شوية ديال ال dessert، تيبغي هكذا ياكل ال dessert في الليل، ونجلس وندخل بلاصة ما غنغسل غير وجهي ايديا رجليا. انا je préfère هذيك la douche rapide de 5 minutes، كندير شارلوت على راسي وكندير ال fleur de bain ولا الكيس فيه الصابون وكنتخشى دغيا تحت الرشاشه، عنقي les aisselles، راكم عارفين البلايص اللي كنعرقوا فيهم، vite fait كنطلق عليك رشاشه تشليله وحده. كنخرج من la douche ندهن بزويته، انا كندير زيت ديال هذاك الزيت ديال les bébés، كندير فيه شوية ديال المسك كندهن به وانا فازكه، نلوي عليا الفيطه نمشي اختي. دابا عاد انا غنلبس هذيك البيجامه ديال الدونتيل اللي فيها الفرافر وفيها الريش وفيها، ما غاديش نلبسها انا نشقى بها في الكوزينة، انا كنغسل في الماعن والريش ديالي فازق معايا وهداك الشيء ماشي ديال الشقة. هذيك هي الوقيته المناسبة. صافي كنجلس ندير ليا شي tisane، نجمع، نهز التليفون ديالي، عاد كنهضر في التليفون، نشوف واش عندي شي حاجة في واتساب. انا انسانه ما عندهاش مع les communications في التليفون، ما نكذبش عليكم، انا je ne suis jamais joignable، تليفوني دائما mode silencieux، حيت هذيك اللي غادي تعيط ليا تجمع معايا تشدني غير ربع ساعة، هادي غتمشي ربع ساعة، الاخرى غتصيفط ليا audio خصني نجاوبها، الا جاوبتها غتجاوبني، صافي مشات ليا العشية. ما كنهزوش. الا كانت لا قدر الله شي حاجة ديال l'urgence غادي يعيطوا لي عند راجلي، صافي كنجلس عاد كنبدا نشوف صيفطات ليا فلانه فرتلانه، نجاوبها، نمشي نجيب واحد الدورة نشوف شنو كاين في الانستغرام، نتفرج في les vidéos اللي كيعجبوني في يوتيوب et basta. كنجلس نهضر انا وراجلي، نتحدثو، نشوف شنو وقع عنده، نقول ليه شي حاجة الا بغيت نعاودها ليه انا. سالينا اختي وكنعاودو نجيبو الدورة، كتمشي تاني تنعسي بكري ومريضنا ما عنده باس. هادشي اللي كاين. الا مشيتي بهاد le rythme غادي تكوني مرتاحة. الخلاصة les plannings، planning de repas تعرفي راسك شنو غادي طيبي، planning de ménage كل نهار نحيد عليا حاجة ما نراكمش عليا داكشي، يكون عندي الحويجات اللي يسهلوا عليا الحياة، notamment l'électroménager اللي يسهل عليا الحياة، يكون عندي بعض التحضيرات المسبقة، شحال من حاجة خصك توجديها باش كتسهل عليك، بحال مثلا تكون عندك دائما sauce tomate، دائما مطيشه عندك طيبة ما تنسميها حتى شي حاجة، خدي مطيشه هكذاك قطعيها حطيها طيب، كطيب كطحنيها تصفيها تعاودي ترجعيها طيب باش تشد في راسها شوية، الا بغيتي ديري فيها الملحة oui ماشي مشكل. عندك le choix entre تخليها تبرد وديريها في des sachets alimentaires وتلوحيها في ال congélateur، et entre ديريها في قريعات ديال الدجاج وهي باقا سخونه، ويكونوا القراعي bien sûr معقمين. كتعمري القريعه ديالك، ديري عليها شوية ديال الزيت وكتسديها. ما كتحتاجي لا ثلاجه لا والو، ديري غير واحد البليصه تكون مظلمه، ما وصلها لا ما لا حتى شي حاجه، وكتحطيها، كتبقى عندك العام، mais vraiment كتبقى عندك العام، sauf الا جبتي شي قرعه وحليتيها، فراه غتحطيها في الثلاجة وغادي تاكليها في les jours qui suivent. ديروا ال confiture في الوقيته فاش كيكونوا les fruits واجدين ورخاص، ديروا la confiture ديال الدار، كتجي بنينه، كتجي زوينه. انا je la préfère mille fois على ديال ال commerce. وجدوها حتى هي، حطوها عندكم. ال confiture لا ماشي مشكل، mais ال sauce tomate غادي تنفعك. بغيتي ديري بيتزا، بغيتي ديري les pâtes ب la sauce bolognaise، بغيتي ديري طويجين بالكفته، كتجبدي، كتحلي وكتقضي الغرض. غير طاجين ديال الكفتة تخيليه بهاد الطريقه: غتجبدي القرعه، غتخويها في الطاجين، غتجبدي الكفته ديالك اللي déjà دايرة ليها les épices ودايره لها الربيع ومدوراها كريكيبات كريكيبات ومقاده les boulettes ومجمداهم، غتجبدي دوك الكريكيبات غتلوحيهم. ساليتي، هاد الطاجين طاب، تخلي غير الوقيته اللي يطيب وساليتي. واخا تكوني كطيبي الطاجين حتى الصباح، انا شي مرات فاش كنفيق الصباح، شي مرات بحال surtout الاربع فاش ولادي كيكونوا قارين الصباح، كنطيب لهم شي مرات الماكلة الصباح، كنصب الطاجين في الليل، كنقادو، نشلط البصله وندير مثلا الدجاج نشرملو، ندير ليه la marinade ونحط الخضرة وندير كلشي وكنحطو في الثلاجه. الصباح فاش كنفيق نرد داك البراد ديال اتاي مع 6:15، كنشعل على داك الطويجين، وانا ما كنخرج من الدار حتى 7:30 ولا 7:45، الطاجين كيطيب وكنطفي عليه وكنخلي الغديوه طايبه. كيجيو ولادي مع راجلي مع 12:30، كيلقاو الغدا قدامهم. la même chose الا بغيت ندير مثلا طاجين ديال الكفتة ما كنطيبو حتى الصباح، كنخوي la sauce tomate في الطاجين وكنحط دوك les boulettes ديال الكفيته وسدات مهدام. يقدر نخليهم حتى يجيو هما، الا بغاو يديروا عليهم البيض، كيدير راجلي الوقيته اللي كيشعل عليه باش يسخن كيزيد عليه غير البيض وصافي سالينا. خصكم غير تفكروا وتعرفوا راسكم اشنو كديروا. يكون عندك دائما الربيع والقزبور مقطعين في الفريغو، ويكون عندك شوية من تنقية ما تطحنيش كلشي، شوية la majorité مثلا طحنيها وديريها في les sachets، شوية خليه طري تبغي ديريه في la salade دوزي بيه واحد الايامات ديك la semaine، وشدي واحد la quantité اللي طحنيها ولا دقيها ولا طحنيها في ال hachoir، دابا كاينين les hachoirs puissants، مع شوية ديال الملحة والثومه، تتسحقيها مزيان، ديريها في قريعه، خوي عليها شوية ديال الزيت وحطيها في الثلاجه. بغيتي تنصبي غير دجاج، غديري دجاج وبصله ومعيلقه من هذاك الشيء اللي عندك في ديك القرعه، فيه الثومه وفيه القزبور وفيه الملحه، غتزيدي غير شوية ديال العطريه وهانتي دغيا vite fait. bien sûr يكون عندكم اللحم والدجاج ديالكم والحوت واجد في الثلاجه، غير كتجبدي تذوبي وطيبي. حتى هادي من التحضيرات المسبقه. يكون عندك حمص فازك، بغيتي ديري لاله مولاتي الحريره، بغيتي ديري كسكسو، بغيتي ديري الحمص، بغيتي ديري غير طيبوهاري. طيبوهاري راه اكله زوينة في العشيه، مثلا غديري لهم واحد الكوكوط ديال طيبوهاري بالمليحه والكمون، يا سلام، انا ولادي كيحماقوا عليها. نقدر نحطها لهم غير هي ونحط لهم معاها flan ولا رايب ولا اللي قسم الله، سالينا. غير فكروا تلقاو ما ديروا. البنات اللي كيتلفوا وما كيبقاوش عارفين راسهم اش يديروا، ولا ملي كتبغي دير ال planning ما كتبقاش عارفه راسها اشنو تكتب، ديري واحد الكتاب ديالك وكتبي فيه les repas ولا les plats اللي كتعرفي طيبهم وليداتك كيبغيوهم، وقسميه ل des catégories. مثلا les plats principaux، مثلا كديري طاجين، كتعرفي ديري طاجين بالبرقوق، كتعرفي ديري طاجين بالخضره، كتعرفي ديري طاجين بالشفرجل، كتبيهم غير هكذا. طاجين هذا، داك الكتاب راه ما غيشوفو حد، كتبي اللي بغيتي. مثلا les gratins، غادي كندير مثلا gratin pommes de terre et œufs، كندير pommes de terre et œufs، كندير مثلا موساكا، كندير gratin légumes، كتبيهم وكل مرة تبقاي تزيدي في ديك la liste. كتبغي مثلا في les salades، كديري salade niçoise، كديري salade César، وتكتبي تاني داكشي اللي كتعرفي ديري. مثلا المقبلات، les entrées، كديري الزعلوك، كديري خيزو مشرمل، كتعرفي ديري لوبيا مشرمله، كديري لوبيا البربه، وكتكتبي وكتبقاي تكتبيهم. نهار كتبغي ديري le planning ديالك كتجبدي هادو طاجين، هادو مقبلات، هادو قطاني، عدس، لوبيا، بس كتكتبي كلشي صافي، كتبداي غير كتهزي وكتعمري داك الطابلو ديالك. هادشي اللي نقدر نقول لكم. حاولت نتفكر ما امكن، اللي طاحت ليا في بالي كنقولها. كنقول انا vraiment داكشي اللي انا كيسهل عليا الحياه، هادشي اللي كاين. Le ménage راه هضرنا عليه vite fait، خصك تكوني عارفه دارك اشنو فيها. نقصوا عليكم ال bagage. نقصوا عليكم ال bagage، désencombrez les chambres و la cuisine. الله يجعلك ما يكون عندك شوية ديال les boîtes وشوية ديال الماعن، احسن ما يكون عندك المجوره. بغيتي ديري ال ménage مشكله، بغيتي شي حاجة تقضي بها ما كتبقايش تلقاي، كتلقاي بواطه ما عندهاش غلاقه، غلاقه ما كايناش بواطه. نديري le tri ونخلي داكشي اللي عندي، ما نكثرش عليا الماعن. هادي كاسرونه طايره ليها الايد، لا وقيله غادي نخليها واخا نسلق فيها غير البيض، ما عمرك ما كتسلقي فيها داك البيض. هادي واحد المقله مجروحة غنخليها واخا غير نطيب لهم فيها، نشحر فيها شي لعيبه. حيدي عليك داك الزبل، خوي القديم فين يجي جديد، وناخذ حاجة de bonne qualité وقليله. جوج مقيلات زوينين، مقيله معاهم ديال البغرير اللي كندير فيها البغرير مثلا ولا كريب، داكشي قليل، جميلة زوينه، كوكوت تكون مزيانه اللي ما تبقاش تعذبك كدوري فيها وترتق. تقداو بذكاء، شريو ماعناتكم بذكاء. ناخذ مثلا الماعن ديال tous les jours ما تكون فيهم لا زواقه لا هذا خيط ذهبي لا صقلي، simple ما يعذبنيش في الغسيل، تبان فيه la propreté. والناس اللي عندهم lave-vaisselle تحطيه في lave-vaisselle بلا ما تخافي انه يخسر لك. هادشي اللي كاين. ومشات اختي حجيتي مع الواد وبقيت انا مع الناس الجواد. هاد الفيديو فيها شي ساعة ولا ما عرفت شحال فيها. هادشي اللي كاين، تهلاو ليا في راسكم. كنتمنى ان هاد الفيديو تكون مفيدة لكم. خليو ليا في les commentaires الا عندكم des questions، انا je suis ouverte à toutes questions. ولا بغيتو شي اقتراحات ولا شي حاجة خليوها ليا في les commentaires. تهلاو ليا في راسكم والسلام عليكم. وسمحوا لي بزاف طولت عليكم، ولكن راه ما قدرتش زعما نقول شي نقلل اكثر من هكذا. السلام عليكم.